عليكم، جمعة مباركة، ان شاء الله تكونوا بألف خير، ان شاء الله يلقاكم la vidéo تاعي بالصحة والهنا ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد، فيديو بزاف شباب، واحد البلاصة على بالي بلي راح تعجبكم بزاف، surtout راهو قريب ربيع، يعني يلزم نوري لكم هاد البلاصة puisque انا عجبتني بزاف بزاف. Alors نقول لكم كاع اللي راكم تشوفوا la vidéo تاعي يعطيكم الصحة، اللي راكم تتبعوا في la chaîne تاعي وراكم دائما واقفين معايا. نقول لكم ما تنساوش ديروا لي petit like وخلوا لي commentaire، راني حابة نعرف رايكم في هذا الفيديو، فاش نقدر يعني نحسن في les vidéos تاعي، واش راكم حايبين تشوفوا، كلش كلش، يعني جميع حاجة حبيتوها خلوها لي تحت في les commentaires. نقول لكم ما تنساوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم bien sûr، ونقول لكم مشاهده ممتعة. وليك شرينا ticket famille، voilà يدير هنا 40,000. كي تكونوا داخلين تعطوه له هكذا يقطعوه، voilà تدخلوا هنايا. كاين هذا ممر الملوك النوميديه، كاين منا وكاين منا، حنا حنسبقوا في هذا ال côté. واش كاين هنا؟ voilà كاين استراحة، تنزه، مقهى. نروحوا نبدا. voilà في طريقكم راح تتلاقاو مع الملوك. voilà وهنايا يمدوا لكم الاسم تاعو وقت زاد. الملك الامازيغي ماسينيسا. بلاصة بزاف شابه. شوفوا هنايا كاين هكذا des tables، تحبوا تجيبوا معاكم ماكله تقعدوا هنايا، تحبوا ديروا كاش anniversaire. Voilà pour l'instant راهي magnifique pour moi. باش تدخلوا ليه تخلصوا 30,000 الواحد، يمدوا لكم ticket. Spectacle ما على بالناش تاع واش، بالك bon je sais pas، بالك كاين des jeux ولا لداخل. Alors حنا ما حبيناش ندخلوا، voilà genre cirque. جينا لهاد ال côté هدايا تاع الحيوانات اللي كاين خيمة. Voilà مازلنا نمشوا في هاد. شوفي الديكور كيفاش داروه، بزاف بزاف شباب. شوفي هذاك اللي كتقول بيض. اللي يجي له صح يريح. كبير الله. ديكور. بالك مع هاد البرد. شباب بعدا يخلي القرد ويجي عند يديه. الشباب يهبل. هذا شباب. صغير par rapport ياك؟ صغير. ما يعندو قالك. هادو صغار ياك؟ Femelle كبير على البحر. ورا ال femelle noir. هذا ايوا مطلوقه مال الامر. جدك. قد ميلي بدلك والو بدلك والو. لو كيما ما يا مربوط. لا هذا اللي قبيح. هو اللي بيخبط فيه وجهه. يا ما رابطين له وجهه ما يعرفش. Les enfants, voilà. هنا كاين restaurant وكاين les plats في المطعم. انا نحب بلاصة هكذا وين كي نكون نمشي بلا ما نسقسي، كلش مكتوب. Oui voilà هنايا الدخلة مكتوب فيها مطاعم. هنايا تصيبوا les restaurants، تحبوا تاكلوا تحبوا تقهواو. كاين شحال من restaurant نتوما اللي تخيروا وين تقعدوا. Voilà وكاين حتى تاني في des sanitaires. Alors بلاصة بزاف شابه. Voilà هنايا مازلنا في ال côté تاع في les restaurants. كيما قلت لكم كاين يعني شوفوا des places تقعدوا وين تحبوا. Les kiosques bon كاين اللي حلو كاين اللي مازال، كيما هذا راه مغلوق، هذاك تاني bon هذاك محلول، محلول هذاك ياك. هادو هما les canaris. شباب. وهادو شنو؟ هما les canaris ثاني كيما الاخرين. هادو les perruches. شوف هيك هذاك ال jaune شحال شباب هذاك ال jaune. Voilà مصطفى. ودوكا راحو نشوفو هنا واش كاين. هيك l'animation راهم دايرين حاله شابين، كاين بزاف هنا bien. باش ما يطيروش ثاني، هما يطيروا ما مش ما يدخلوا لهمش. نغلقوا لهم ثاني من الفوق. خلي وكاين هنايا البيع ما كاش. Voilà كي تكملوا هنايا، هنا كاين les cafétérias. شوفوا القعدة تاعهم بزاف شابه. يا بابا. شوفوا لي القعدة تاع هاد الكافيتيريا شحال شابه. كاين هنايا des tables سوا سوا على ال lac ما شاء الله. Voilà ها خرجنا. هذه هي الحاجة اللي عجبتني، بلاصة familiale les bavettes même كاين في la sécurité، يعني ما شاء الله البلاصة هذه ما عندي ما نقول لكم، يعني يلزم كاع يتك تزوروها. شوفوا هنايا ال parking. البلاصة هذه 100% عجبتني ما شاء الله. Alors ننصحكم تجوا لعندها. Bon les tickets تشرو من هيكا باش من بعد تدخلوا. Voilà الدخلة هاي لك من هنايا. Alors لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد التحويسه. نقول لكم ما تنساوش تدعموا la chaîne تاعي، تخلوا لي petit j'aime، commentaire وين راكم حابين تزيدوا تشوفوا كاش vidéo. Alors نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايين. دمتم اوفياء، سلام.